سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني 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 يا أنا. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا إن شاء الله غادي نشوفو في الدرس كيفاش نفورماتيو لو سيستيم ديالنا بالويندوز 7. إذا من بعد دير السي دي كيطلع لنا الفيناتر هادي. بيان سور أنه السي دي يكون بوطابل وتكون درت لو مود بوت يا اما بالسي دي او يو اس بي على حسب باش باغي تفورماتي. اذا انا درت باغي بالسي دي. فوالا من بعد غادي يفوتك ليطاب الزوجه كيقولك ابوي سور نابورت كال توش بور ريديماري، كتكليكي على اي توش في الكلافي. اوكي فوالا بعد كتخرج هاد الفيناتر غادي نتاع الانستالاسيون. اذا فوالا انا باغي ندير فرونسي فما إذا فرونسي أنا باغي كلشي يكون فرونسي. سويفون. هنا غادي ندير انستالي ماتنو. فوالا démarrage programme d'installation. نتسناو بلا ما يديماري. Après bien sûr غادي يعطيك انك تبارتيسيوني الديسك dur ديالك او انك ديجا الا كان عندك بارتيسيوني انك تسوبريمي لي بارتيسيون اللي عندك او المهم تختار. اوكي انا السيستم ديكسبلوطاسيون اللي عندي فوالا يما غادي نختار واش ويندوز 7 ويندوز. اوكي غادي نختار شي واحد بهادو ليسيون ستارت او كنختارو ويندوز 7 بروفيسيونيل مثلا. اوكي ندير سويفون. إلا كان عندكم غير واحد غير ويندوز 7 بروفيسيونيل إذا غندير ويندوز 7 بروفيسيونيل. أبخي ندير جاكسبت ندير سويفون. هنايا عاطيلك زوج تاع الاختيارات بيزانيفو أو بيرسوناليزي. إذا غادي ندير بيرسوناليزي. فوالا إذا كيقولي لي ديسك دور ديالك فيه 25 جيجا واش تبارتيسيونيه. إلا بغيت نبارتيسيوني الديسك دور ديالي بعدا كنمشي للأوبسيون افونسي غادي يزيد لي هنايا إما ندير نوفو او نشونجي. المهم انا اذا كنت باغي نسوبريمي كان عندي زوج ولا ندير سوبريمي كنت باغي نبارتيسيوني غادي نبارتيسيوني ندير نوفو وغادي نبارتيسيوني باغ اكزومبل نقول له باغي نخلي 5 جيجا. اوكي غادي نقولو هنايا 20 مثلا. اوكي 20 اذا غادي ندير 1 2 3 ابخي ندير ابليكي. اوكي غادي بارتيسيوني مثلا على زوج غادي تكون عندنا 20 جيجا واحد البلاصه فيها 5 جيجا. فوالا مثلا على هاد الشكل هذا. وإلا كان عندي ديجا مثلا هكا بغيت فورماتي باغ اكزومبل نحيد كنكليكي باغ اكزومبل على هاد 5 هادي وبغيت نسوبريمي مثلا غادي نجي لهنايا غادي نسوبريمي كلشي كاع لي بارتيسيون لي مباغيهمش غادي ندير سوبريمي. فوالا ندير سوبريمي. فوالا اذا مباغيش نبارتيسيون ديسك دور ديالي انا غنخليه 25 جيجا. اذا هو ولات عندي ديك 25 جيجا. فوالا الا كنت باغي نبارتيسيوني كنت نقول نكليكي على نوفو بارتيسيوني مي بون انا مباغيش بارتيسيوني ندير اوكي نخليها 25 جيجا. فوالا ابخي هو هاديك تاع السيستم ابخي كريا لي غادي ندير فورماتي ندير اوكي. من بعد غادي ندير سويفون. فوالا باغ اكزومبل دابا فورماتيت لو سيستم عندي غادي يكون في السي غندير سويفون. فوالا ودابا غادي يبدي لانستالاسيون ديالو كيكوبي لي فيشي. دابا كاين كومبريسيون دو فيشي د ويندوز. ابري غادي يكون لانستالاسيون دي فونكسيوناليتي. ابري غادي يدير عندنا لانستالاسيون ميزاجور و على la fin de l'installation. إذا هنايا تا كيوصل 100% وغادي يدوز للتخوازيام. إذا نتسناوه يوصل ل 100%. الآن هو في 100%. بعد غادي يدوز دابا لانستالاسيون. فوالا هو داز.
ويدير لا ميزاجور. فوالا هو كيدير دابا لانستالاسيون تاع لا ميزاجور. ابخي لا ميزاجور بيان سور غادي يدير فان دانستالاسيون. فوالا غادي ابوي سر نابورت كال توش هادي كيعطيك في الاول باش اذا فوالا ما تعاودش تكليكي على من يغو ديماري، ما تكليكيش عليها. فوالا نورمال كيفوت ديماراج ديال ويندوز، يعني كما لاحظنا ما كيقبضش الوقت بزاف، باسكو سا كدير السي دي و كي فورماتي بوحدو ما كياخدش بزاف نتاع ما كاينش بزاف تاع لي زيتاب. بروغرام دانستالاسيون ميزاجور دي بارامتر. دابا راه كيدير الميزاجور، ربما يقد يقبض شويه الوقت بعض المرات في الميزاجور على حساب. اوكي نخليه يكمل. فوالا بروغرام دانستالاسيون هو كيديماغي لي سيرفيس، مبقاش فيه بزاف، ميم با 10 سكوند وفات. راني نتسنى دابا كيفيريفي كنلقى الفيديو. اذا فوالا اذا هنايا كيعطيك تدخل النود اوتيليزاتور. اكزومبل ندير نت ريزون. فوالا سويفون. ابخي غادي يعطيني اونطري لو مود دو باس. اذا انا ما غاديش ندير مود دو باس. سويفون. بغيت ندير مود دو باس ديال مود دو باس. هنايا لاكتيفاسيون كلي. فوالا هادي ديكوشيها اكتيفي اوتوماتيكمون ويندوز كونسور اون لين، من يعني غادي يكونتاكتيك اوتوماتيكمون مع لي سيرفيس ديالهم من تونيكتا اونلاين باش يدير لاكتيفاسيون. اذا انت ديكوشيها ودير سويفون، نشوفو من بعد كيفاش نباتشيوه. اذا فوالا يوتيليزاسيون بارامتر كوموندي. اوكي يوتيليزي. فوالا اذا هنايا غادي تجي تشوازي على حساب البلاد اللي راك فيها. اكزومبل انا راني في الماروك، اذا التوقيت غيكون جي ام تي غرينيتش. اذا غادي نشوازي كازابلانكا. نطلق هنا نقلب على كازابلانكا. فوالا هي. اذا حنايا اذا الشهر كلشي كنريكل الساعة، اذا راه مريكلة ندير سويفو. اذا كاين واحد لو ريزو، انا عندي واحد لو ريزو. اذا غندير ريزون باغ اكزومبل دوميستيك او على حساب لو ريزو اللي عندك. اوكي اذا غندير غير ريزو بيبليك هنايا مثلا، ما رانيش على حسب الريزو اللي عندك. ابخي غادي فيريفي لي ريزو، غادي يعطيني نشوازي البارامتر. فوالا اذا هو داز ديريكت حيت كنت ديجا انا داري البارامتر نتاع لي بارامتر نتاع الويفي، كنت ديجا ندخلهم بار ديفو. وتما كيعطيك الا ما كنتش كان عندك ديجا غادي يكونيكتي مع الروتور، او الا كان عندك ويفاي تكونيكتا مع الويفي يقولك لي ويفي اللي كاينين، وتشوازي الا كان عنده مود باس تدخل مود باس وتكوشي باش يبقى توجور اوتوماتيك يدخل ديريكت الويندوز. اوكي دابا يدير بريباراسيون تاع البيرو باش غادي نشوفو الانترفاس نتاع البيرو ديالنا. فوالا ويندوز 7 بروفيسيونيل. نعطيك الفوق اف ار يعني فرونسي. فوالا دابا غادي يعطينا الانترفاس نتاع البيرو ديالنا. فوالا هو دابا ندخل عطاني دابا البيرو ديالي. فوالا اوكي فوالا دابا كملنا الانستالاسيون ديالنا. فوالا البيرو ديالنا. دابا بقى لي غير انستالي اللوجيسيال بيان سور الحوايج اللي غادي نحتاج في لو سيستيم ديالي. اذا لا فان د الانستالاسيون، نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.